ندوزو دابا لكيفاش تجمعي الفلوس. باش غيتجمعوا لك هاد الفلوس؟ اكيد بالاقتصاد، واي حاجة اقتصدتي فيها وعرفتي كيفاش تسيريها غتعود عليك بالنفع. نبداو لاله بالملابس. كاينين بزاف ديال الطرق اللي يخليوك تشيطي فلوس كثيرة. بحالاش؟ الطريقة الاولى هي انك تشري كاع داكشي اللي غيخصك بالجملة. مثلا خاصك بيجامات، ملابس داخلية، survêt، شيلا، كتجمعي واحد المبلغ وكتمشي كتاخدي به كاع داكشي اللي خاصك بثمن الجملة. او الا محتاجه غير شي حاجة قليله كتمشي انت وخواتاتك ولا صحاباتك وتشريو مجموعين. فهنا راه غتكوني وفرتي واحد 40 درهم ولا 50 درهم في ال pièce وخديتي داكشي اللي دوز لك العام. والطريقة الاخرى هي انك تشري الحوايج ديال الشتوى منين يبغي يدخل الصيف، وتشري حوايج الصيف منين تبغي تدخل الشتوى، حيت ملي كيبغي يخرج واحد الفصل هادوك اللي كيبيعوا ويشريو كيبغيو اللي كيديو السلعة ديالهم، يعني راه ممكن يبيعها لك بالثمن باش واخدها هو.